الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان واختار لوحيه لسانا عربيا وأنزل فيه الفرقان وأفضل الصلاة وأتمها على من أوتي جوامع الكلم وحسن البيان وعلى آله وصحبه البررة الكرام وفرسان البيان. أما بعد، فبادئ ذي بدء أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم أتوجه بالشكر الجزيل والتقدير الكبير إلى المنتظمين لهذه الحفلة، وأخص بالذكر رئيس الحفلة المامونة، سادة العلماء والفضلاء وأحبتي في الله. إن اللغة العربية لها مكانتها عند المسلمين وقداستها في قلوبهم، ولها مكانة عظيمة دينيا وسياسيا، لأنها لغة كتاب الله عز وجل ولغة رسوله صلى الله عليه وسلم. فكل من أراد أن يأخذ أحكام الله واضحة لديه وضوح النهار لا يمكنه إلا عن طريق فهم العربية والتضلع منها والتمهر فيها وحفظ معانيها وأساليبها، وهذا هو حال جميع العلوم التي رسمت بالعربية. أحبتي في الله، ولهذه الأهمية والمكانة اعتنى العلماء بتعليمها وتعلمها قديما وحديثا، ونشروها في أنحاء العالم بأقصى جهودهم ليلا ونهارا، بحيث يغبط بهم العرب وتقدر مساعيهم وتعترف بفضلهم. أيها المستمعون الكرام، إن المدارس الإسلامية لها دور فعال باهر في نشر اللغة العربية وترويجها، حيث أسست فيها معاهد تخص العربية وجعلت نشرها وتعليمها وإشاعتها مقصدا أصيلا أساسيا، وقدمت لها اهتماما بالغا أثمر وازدهر. إخواني في الله، إن المدارس الدينية بنظامها الداخلي تقدم تعليمها كلا أو بعضا بالعربية، وتقوم بتخصصات في العربية ويلقى بها المحاضرات، وتهتم بالنوادي لتنمية القدرات وتجلية المواهب والملكات، فأنتجت بهذه الجهود الجبارة علماء وكتابا بارعين تفتخر بهم العربية وتعتز بهم وتسجد لبيانهم وتخر لتبيانهم. وفي جانب آخر تصدر المدارس وتنشر كتبا ورسائل عربية يكثر برادها في مواردها ويردها عشاقها في مناهلها، فاتسع بذلك نطاق العربية في مشارق الأرض ومغاربها. ومن المفرح جدا أنها تخرج صحفا ومجلات عربية أسبوعية وشهرية وفصلية بأساليب مؤثرة سهلة وعبارات جميلة مرنة، وتقرب إليهم مفاهيم كتاب الله قاطبة، كما تعقد مسابقات ومنافسات بين الطلبة، وتقسم بينهم جوائز ثمينات، وتمنحهم إثرها إرشادات وتوجيهات تعلي شخصياتهم
وتجلي قدراتهم وملكاتهم. وأخيرا اسمحوا لي أن أتمثل بقول الشاعر في فضل اللغة العربية: لغة حباها الله حرفا خالدا فتسبغت عبقا على الأكوان، وتلألأت بالضاد تشمخ عزة وتسيل شهدا في فم الأزمان. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا.